عايزين نتعرف بقى ازاي نحافظ على الماكينه من التلف او من الاعطال يا استاذ محمد اثناء استخدامها. لازم صيانه دوريه، مثلا كل 6 شهور ولا حاجه تجيبها لنا نصينها احنا. حتى لو مش عطلان. اه تمام. هي بتبقى تنظيف مثلا عشان الترس مش يبوظ بعد كده، او الموتور او كده يبقى حمل عليه. تمام. والاستخدام بيبقى بشكل عمودي كده، اه مش لازم اتقل عليه، التقيل عليها هو اللي بيبوظها. تمام. بس كده هي دي واستخدام فترات قصيره مش طويل. طب كام دقيقه تفضل مشغلاها او كام ثانيه يعني؟ 4 دقايق مثلا، 5 دقايق، وبعد كده تفصلها شويه وتشغلها تاني. تفصلها كام دقيقه برضه؟ هتفصلها زيهم مثلا 5 دقايق برضه. ده يحافظ على الموتور، ده يحافظ على الموتور، يحافظ على عمر الموتور والترس. والشفره برضه. والصيانه الدوريه اهم حاجه برضه. وممنوع بقى تزييت في البيت او كده، حد يزيتها من البيت او كده، ده اللي بيبوظها برضه. جميل جدا. طيب هل هي ممكن غير ان هي الاستخدام نفسه، هل هي ممكن تعمل حاجه تنظف بقايا الشعر اللي فيها ازاي؟ بفرشه سنين بس. فرشه سنين. فرشه سنين. طب تنظف منين برضه قول لي؟ بتفك زي دي كده، بتنضفها بالفرشه وبس. خلاص كده هي انما ما تفكهاش بقى وكده، عشان مش بتعرف تجمعها، او ما حدش بيعرف يجمعها. وطريقه ان هي تحتفظ بيها تشيلها ازاي يعني؟ هي ليها جراب بتحط ليها كفر، بيبقى ليها كفر شفاف كده تحطيه عليها عشان دي مش تبوظ بس. تمام. وكذلك